السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي وأخواتي، إن شاء الله تكونوا على بأس بخير. اليوم جيناكم فيديو جديد وموقع جديد واستثمار جديد. الموضوع لكم أخواتي وأخواتي، كما تشوفوا ديال قناة اليوتيوب تاعنا اللي مازال مشتركش وجديد معنا في القناة، منساش يشترك ويفعل الجرس باش يوصلوه كل جديد. لأي استفسار لأي حاجة خلينا تحت في الكومنتار، وإن شاء الله رانا رايحين ريبونديو عليها. بلا ما نطول عليكم أخواتي وأخواتي، نروحو ديريكت للموقع تاعنا. كما تشوفوا هذه الواجهة تاع الموقع تاعنا خواتي، هو موقع لاستثمار عملة الدوج كوين. الموقع راه في اليوم الثالث تاعو، يعني راه في الأيام الأولى تاعو. كما تشوفوا هذه هي الواجهة تاع الموقع. فيه 3 اوبسيون. هذا الموقع يعني 3 بلانس، وفيه كانت بانتي بروغرام. هذه الحاجة الأولى. البلانز الأولى كما تشوفوا هايليك ديلي بروفايت، يعني 4.67% فور لمدة 30 يوم، 7% لمدة 20 يوم. كما تشوف هنايا 14.5 لمدة 20 يوم. خواتي وخواتاتي، كما تشوف هاد الاستثمار في الموقع من 484.5 دولار، وصعوبات 15 دولار. عدد المسجلين في الموقع 598 شخص، يعني في الأيام الأولى تاعو. كيفية التسجيل في الموقع حاجة سهلة جدا خواتي، انك تحط اليوزر نيم، باسورد، الايميل، كونفيرم باسورد، يعني وتكونفيرم ديريكت. كيما تشوفوا وقانيت في البانتي بروغرام، ولكن هو يدوم كيما نقولوا تدخلوا الموقع. كما على بالكم ان الموقع يمدلك يعني طريقة مجانية للحصول على 0.5 دوج كوين، واقل قيمة السحبية 10 دوج كوين. خواتي وخواتاتي، هذه هي الطريقة الأولى اللي تدوبلك لمدة 30 يوم فري بلانس. وعندك البلانز الأخرين كما تشوفوا هنايا 500 دولار، 50 دولار. أنا حنستعمل الطريقة الأولى واللي هي للحصول على يعني تستثمر 1.5 دولار لمدة 30 يوم، تحصل على 4.34%. تقدر تدفع عن طريق البيتكوين، دياش، دوج كوين، اللايت كوين. أنا خير اللايت كوين. اوردر. كيما تشوفوا يلون من عندي اني كي نقولوا هايليك شحال نبعت القيمة. خواتي وخواتاتي، انا دوكا راح نبعت ديريكت عن طريق الهاتف. كيما تشوفوا انا دوكا ديك القيمة راني نبعتها له، يعني بعتها له بين باس بالهاتف، يعني مقدرش ندخل، يعني مسجل المحفظة تاعي في الهاتف. لذلك درت سكان يعني الجي ار هايليك تاع الوالت هذيا. خواتي وخواتاتي، هذه الحاجة الأولى اللي على بالكم بها، انه انا حين نقدروا نبعتو هاد القيمة نبعتوها لهم. سي بون ايتي انفايي. كيما تشوفوا هذه الحاجة الأولى. دوك هاديك نشرح لكم يعني كيفية الحصول على الطريقة المجانية. هي شوية يعني هاد الطريقة البانتي بروغرام يعني محدود شوية كيما على بالكم. earn withdraw invest anything، يعني without invest anything تقدر تتحصل يعني بدون استثمار. our bounty program is good for you to start with us. more share more earn. report queen winner. bounty program is for our members only. you can register to get free account. يعني عند التسجيل ممكن انك تتحصل على كما نقولوا بانتي بروغرام. كما تشوفوا فيديو بانتي، يعني اشخاص كما انا دوك نستعمل طريقة الفيديو بانتي. كما تشوفوا بانتي تاسك create and publish video review of our program. هذه الحاجة الأولى. بانتي بروغرام from، يعني القيمة اللي حنتحصل عليها حتكون ما بين 500 دوج كوين إلى 10,000 دوج كوين. You review must contact details information about Rebotcoin miner marketing program, demonstration of personal account and example of deposit creating or withdraw request. كما تشوفوا يعني لازم تحدد طريقة الديبوزيت ولا طريقة الريكوست. لايف بوانتي تاسك لايف فيديو confirming about program تسهل من طريقة 1000 يعني. ولكن هناك شروط خواتي وخواتاتي. هاي الحاجة الأولى. It easier than easy. شايف يا سهلة عن طريق سهل. المهم
It's bounty start لأن الموقع هذا start le 9 5 2020 and your video must be recorded after this time. You should have active deposit يعني لازم يكون عندك active deposit خاطرتي. Your review must be opened to public of your channel whole life. Time of our program يعني مادام الموقع مازالو شغال لازم الفيديو يكون كما نقولو لازم يقعد الفيديو افي مادام الموقع مازالو شغال. هادي حاجة لا. We accept only high quality video and conferencing with your voice and good presentation. هذه الحاجة الأولى لازم تحط فيه الفيديو ونشرح فيه الموقع يعني لازم تحط لافوا تاعك باش تبين. هذه حاجة باينة أنك في الفيديو الأولى متقدرش ما تحطش لافوا تاعك وتشرح للأشخاص كيفية العمل على هذا الموقع. Bounty amount depend on quality يعني كما نقولو البونتي هيكون depend على لا كواليتي اللي راك تخدم عليها. Bounty amount depend on quality, view amount and popularity of your channel. More percentage important we see your view, high reward you get. يعني كل من الفيديو تاعك يشوفها العديد من الأشخاص وممكن أنك تتحصل على العديد من كما نقولوا الريفيل اللي يدخلوا عن طريق الرابط تاعك. راك حتحصل هنا كما نقولوا أماونت يعني تزيد الأماونت تاعك خاطرتي. We don't work with channels with fake AdSense. This easy to check. يعني ما يخدموش مع كما نقولوا مع لي فيديو مع لي شانل اللي يخدموا بالفيك AdSense يعني بالفيك كما نقولوا لي فيو هاد العفاية. Yes, your bounty reward will be added on your account balance in 20 or 24 hours after our management check your request. You will check bonus يعني in this page. تحط هنا الرابط تاع الفيديو تاعك ودير سباوند فيديو كما على بالكم خوتي وخوتاتي. كما كتشوفوا هنايا راهي سي بون هاوليك الاستثمار تاعنا هاوليك راهو هنايا خوتي خوتاتي لقد تم الاستثمار كما نقولوا كما كتشوفوا هنايا هاوليك لقد سي بون راه وصل باسكو وصل اللي بعثناه نقول الاستثمار اللي بعثناه كما كتشوفوا راني حنتحصل يوميا على 27 دوج كوين يعني يوميا على 27 دوج كوين. وهو كما نقولوا نقدر غدوة من ذاك ان شاء الله نقدر ندير لكم اثبات تاعكم وتشوفوا المصداقيه تاع الموقع خاوتي خوتاتي. اللي عنده اي استفسار اي حاجه يخليها لنا تحت في لي كومونتير وماذا بكم تدعمونا بجام و كنقولوا دعمونا بجام و جديد معنا في القناة اليوتيوب ما ينساش يابوني ويفعل الجرس. واللي عنده اي استفسار اي حاجه خليه لنا تحت في الكومنتات ولا يكون عطينا سر الايميل تاعنا ولا سر الانستغرام كاين تيليجرام حنخليكم الرابط تاعهم تحت ومزيد حنخليكم نمبر تاع الواتساب خوتي وخواتاتي. تهلاو في راحتكم على بروشين وما تنساش تابوني في الاشتراك تاعنا فيتش تهلاو في راحتكم. تشاو.